السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو السادس، واللي غنهضرو فيه على لي فورس دي زاسيد اي دي باز، يعني قوات الأحماض والقواعد. Acide et base forte, effet du nivellement. La réaction de dissociation d'un acide fort est totale, c'est-à-dire que ce acide n'existe plus dans la solution. يعني قالك هنا في تفاعل التفكك ديال واحد الحمض اللي هو قوي وكلي، بمعنى أنه هاد الحمض هو اللي تيتواجد بزاف في هاد المحلول. هذا هو المعنى ديال لاسيد فور، يعني ملي تيكون تفاعل كلي هنا كاين واحد لاسيد فور وهو اللي كاين في لا سوليسيون في المحلول. L'ion hydronium H3O+, c'est l'acide la plus fort qui puisse exister dans l'eau. يعني هاد H3O+ هي المميزة لاسيد فور، يعني أيونات اللي هي أيونات الأكسينيوم، يعني ملي تتواجد هي بزاف في الماء تنقولو بلي عندنا لاسيد فور. De même, l'ion hydroxyde OH- est la base la plus forte qui puisse exister dans l'eau. في الجهة المقابلة تنقولو بلي لا باز فورت يعني القاعدة القوية. أيضا ملي تنلقاو OH يعني أيونات الهيدروكسيد OH- هي اللي كاينة بزاف في الماء، يعني تتواجد بزاف في الماء، وهذه مميزة لا باز فورت يعني القاعدة القوية. Acide et base faible, constant d'acidité. La réaction de dissociation d'un acide faible ou d'une base faible est partielle. يعني قال لك هنا في هاد الحمض والقاعدة الضعيفان تنهضرو بعدا على ثابتة الحمضية. إذا ملي تكون واحد تفاعل التفكك ديال حمض ضعيف ولا قاعدة قوية، تيكون واحد التفكك الجزئي، وهنا تنعرفو بلي عندنا لاسيد فور ولا لا باز فور. وباش نعرفو بالضبط واش لاسيد ولا لا باز على حساب الأيونات اللي عندنا، يا إما او اش اللي تتميز لا باز أولا اش 3 او بليس اللي تتميز الحمض. يعني إلا كاينة بشكل قليل يعني بشكل جزئي راه تنقولو بلي فيبل. اش 3 او بليس إلا عندنا بشكل قليل تنقولو أسيد فيبل، و اش موان إلا عندنا بشكل قليل جزئي تنقولو بلي لا باز فيبل. Tendance à céder un proton à une même base, la base référence sera évidemment H2O. H plus H2O تعطينا A- plus H3 أو plus constant d'acidité اللي قلنا كA تساوي التركيز ديال القاعدة على التركيز ديال الحمض المقابل لها في التركيز ديال أيونات الأكسونيوم H3 أو plus. دائما هذه هي القاعدة ديال ثابتة الحمضية، فقط تنبدلو هاد القاعدة والحمض على حسب المعادلة. L'acidité est proportionnelle à la constante d'acidité. Un acide est dit plus fort que 100 Ka est grand et que 100 pKa est petit. أيضا هنايا معيار باش نعرفو مدى قوة أولا ضعف ديال القاعدة أو الحمض. يعني ملي تنلقاو ثابتة الحمضية Ka هي كبيرة وفي الجهة المقابلة تتكون pKa صغيرة، راه هنا تنقولو بلي لاسيد فورت. كوبل بي اش بلس، يعني هاد المزدوجة هادي المعادلة ديالها بي بلس اش دو زو تعطينا بي اش بلس زائد او اش موان. يعني هنا تنهضرو على ثابتات القاعدية كونستون بازيسيتي كا بي، اللي هي يعني ماشي نفس ثابتات الحمضية، هي مختلفة، تتساوي التركيز ديال بي اش بلس في التركيز ديال او اش موان على التركيز ديال القاعدة ديال لاباز. Mais on peut constater que pour un acide et une base conjuguée, Ka et Kb sont liés. يعني هاد Ka اللي شفنا اللي هي ثابتة الحمضية وهاد Ko Kb اللي هي كونستون بازيتيتي تتجمعهم واحد العلاقة اللي هي Ka بلس Kb تتساوي Ko، تتساوي 10 أس ناقص 14، وبمعنى أنه PKa يعني ديال اللي متعلقة بكا راه شرحناها في الفيديو السابق،
وهاد بي كاب بي اللي متعلقة بكاب بي يعني المجموع ديالهم تيساوي بي كا أو، واللي تتساوي 14 دائما في درجة الحرارة اللي هي 25 دوغي سيليسيوس. دابا غنتقلو باش نتعرفو على مراحل تحديد قيمة بي اش بالنسبة للسوليسيون ديال اسيد فور ولا اسيد فيبل، ايضا للسوليسيون ديال باز فورت و باز فيبل. اول حالة هي السوليسيون دان اسيد فورت. dans une solution d'un acide fort AH de concentration CA، إذا في واحد المحلول اللي متعلق بالحمض القوي AH اللي تيتميز بالتركيز CA، أولا تنحددو لي زيسبيس شيميك بريزونت، يعني تنديرو العناصر الأنواع الكيميائية الممثلة في داك التفاعل. من بعد تنديرو التفاعل ديال التفكك رياكسيون دو ديسوسياسيون اللي هو توتال يعني كلي، حيت تنهضرو على لاسيد فور. من بعد تنحددو كونسيرفاسيون دو لا ماتيير، في الاخر تنحددو نوتراليتي الكتريك و تنعتمدو على لا بروميير ابروكسيماسيون. يعني هادشي كامل غنشوفوه في التمرين في الامتحان باش نفهمو مزيان. فقط حنا تنهضرو على مراحل تحديد قيمة بي اش بالنسبة للانواع ديال المحاليل. الحالة الثانية solution d'un acide faible. Dans une solution d'un acide faible AH اللي متميز بلا كونستون داسيديتي كا، أيضا لا كونسونطراسيون سي أ، نفس الشيء تنحددو لي زيسبيس شيميك بريزونت. من بعد دو زيكيليبر كويكزيست، في الآخر تنعتمدو على لوا داكسيون دو ماس. بالنسبة للحالة الثالثة solution d'une base forte. Dans une solution d'une base forte B de concentration CB، نفس الشيء تنحددو لي زيسبيس شيميك بريزونت، ايضا لا رياكسيون دو ديسوسياسيون اللي هو توتال حيت تنهضرو على فورت. من بعد كونسيرفاسيون دو لا ماتيير، في الاخر نوتراليتي الكتريك. بقات واحد الحالة اخرى اللي هي سوليسيون دون باس فيبل. دون زون سوليسيون دون باس بي فيبل اللي متميز لا كونستون دو بازيسيتي كا بي و ايضا لا كونسونطراسيون سي بي، نفس الشيء دائما لي زيسبيس شيميك بريزونت تنكتبهم. من بعد دو زيكيليبر كويكزيست، في الاخر لا لوا داكسيون دو ماس. بقاو حالات اخرى اللي غنشوفوهم في التمرين يعني متعلقة بالخليط ديال باس فيبل باس فورت، ايضا اسيد فور اسيد فيبل، ايضا باس فور اسيد فيبل. كاملين هاد الحالات غنشوفوهم في التطبيق. من بعد غنشوفو لو دوزاج اللي متعلقة بلي زاسيد و لي باس فورت اي فيبل. إذا أول حالة هنا هي دوزاج دان الصيد فورت باغ اون باس فيبل باغ اون باس فورت، يعني معايرة حمض قوي بواسطة قاعدة قوية. إذا فين ما سمعتي هاد الحالة دوزاج دان الصيد فورت باغ اون باس فورت، عرف بلي غيخرج ليك هاد لا كورب واللي من خلالها تنحددو بوان ديكيفالونس، يعني نقطة التكافؤ اللي غنتعرفو كيفاش تنجبدوها. اولا يقدر تلقى في التمرين ديريكت حاط لك هاد لا كورب، ولكن ما عرفتيش، اذا مباشرة خاصك تعرف بلي راه درنا دوزاج دان اسيد فور باغ اون باس فورت. اذا لا كورب هو هذا محور الافاصيل تلقيان بي اش بالنسبة للمنحنى اللي غيخرج لينا في هاد المعايرة غيكون هكا، يعني على هاد الشكل. بالنسبة للحاجة المهمة اللي تتهمنا في هاد لا كورب هي كيفاش تنحددو هاد بوان ديكيفالونس نقطة التكافؤ. إذا ملي تنحصلو على هاد المنحنى على هاد الشكل، تنحطو المسطرة هنا في هاد القيمة القصوى، يعني واحد الخط تيكون مماس لهاد البلاصة. أيضا نفس الشيء هنا في التحت تيكون خط مماس لهاد البلاصة، بشرط بين هاد جوج الخطوطات تكون واحد الزاوية قائمة. من بعد الوسط ديال المستقيم اللي تيربط هاد الخط وهاد الخط، الوسط ديالو تنسقطوه مباشرة على المنحنى وتنحصلو على نقطة التكافؤ اللي هي هنا بالأخضر. وهنا لاباز فورت اللي استعملوها هي NaOH، يعني داروا معايرة يعني حمض الكلوريدريك بواسطة هاد القاعدة القوية اللي هي NaOH. بالنسبة للحالة
الثانية اللي هي متعلقة بمعايرة قاعدة قوية بواسطة حمض قوي، يعني العكس ديال الأولى. قالك هنا lors de titrage d'une base forte par un acide fort, on retrouve la courbe précédente, mais inversée. Et les mêmes indicateurs colorés sont utilisés. يعني قالك هنا في هاد الحالة الثانية ملي تنديرو معايرة ديال قاعدة قوية بواسطة حمض قوي راه تنحصلو على نفس المنحنى السابق اللي شفناه هنا الفوق، لكن تيكون العكس. قالك هنا مي انفيرس. علاش؟ حيت القيمة القصوى في المنحنى السابق لقيناها هنا، ولكن في هذه الحالة لقيناها هنا. أيضا القيمة الدنيا لقيناها في هذه البلاصة في المنحنى الأول، لكن في هذه الحالة لقيناها هنا. هنا درنا العكس، درنا لاباس فور بواسطة السيت فور. بي اش اللي متعلقة بالسيت فور هي موان لوغ في التركيز ديال اش 3 او بليس، وهذه القيمة اللي متعلقة بلاباس فور 14 بليس لوغ التركيز ديال او اش موان. نفس الشيء تنقوم بتحديد نقطة التكافؤ بالطريقة اللي درنا، يعني تنديرو مماس هنا مماس هنا، تنديرو خط مستقيم هنا الوسط ديالو، تنسقطو على المنحنى تنحصلو على بوان ديكيفالونس. إذا هذه هي الحالة الثانية، يعني courbe de dosage d'une solution NaOH par HCl. يعني دابا عايرنا HCl، دابا عايرنا NaOH بواسطة HCl. الحالة الثالثة والأخيرة dosage d'un acide faible par une base forte، يعني معايرة حمض ضعيف بواسطة قاعدة قوية. لا كورب اللي متعلق بهذه الحالة هو هذا. دائما هذه القيمة القصوى، يعني هنا في هذه الحالة تتمثل لا باز فورت اللي هي 14 بليس لونغ في التركيز ديال اش 3 و اش موان. القيمة الدنيا تتمثل بي اش ديال السيت فيب اللي هي 1/2 بي كا موان لونغ التركيز ديال اش ا اولا ا اش. بوان ديكيفالونس تنحدوها دائما بنفس الطريقة. بالنسبة لهذا عاوتاني هاد القيمة اش كتمثل، تتسمى الدومي ايكيفالونس. وكيفاش تنجبدوها؟ ملي تنلقاو بوان ديكيفالونس، يعني من بين هاد بوان ديكيفالونس، من هاد بوان ديكيفالونس حتى لهاد القيمة البدئية ديال بي اش اللي متعلقة بلاصيد فيبل، تنحددو عاوتاني الوسط ديال هاد المنحنى هي اللي تتمثل الدومي ايكيفالونس، يعني بوان ديكيفالونس مقسومة على 2.